de la liste. C'est pas, on parle pas de Delors. Parce que على بالي حب يهضر لي على دولور. لا، مادام قال لك نفتحوا صفحة جديدة والناس غلطت. الناس غلطت، لا لا. نفتحوا صفحة جديدة. Il faut rendre à César ce qui lui appartient. دولور جابوه la dernière minute، جا وقبلوه ونحاو des joueurs algériens ودار فيه confiance aveugle. راك معايا؟ Aveugle, non. ما دارش فيها aveugle, ça veut dire titulaire à part entière. لا لا، دار فيه aveugle parce que il n'a jamais été sélectionné، جا Coupe d'Afrique. كان يلعب غير بشويه. صح. Donc c'est pas، كمل. معليش نكمل لك. جا، il y avait des joueurs qui étaient bons تاني، درفلو، il y avait نعيجي، كان يقدر تاني يعيط لهذوك parce que c'était pas le titulaire. Titulaire كان بونجاح سليماني. انا نهضروا Coupe d'Afrique. Ça c'est son choix. معليش، voilà, exact. بصح داو la Coupe d'Afrique, tout le monde était content. دوك تا دولور كي جبت، il a tout fait باش يجي الفريق الوطني، s'est proposé، الناس كاع على بال. تجي تدي Coupe d'Afrique وتروح، ومن بعد كي تروح تسيني في نيس، تما كون راح الميلان AC هذا واش يدير؟ زيد. تروح تقول ندير un break. الناس break ما يديروش، يديروا كي يكون عندهم مشاكل بين المراة والراجل يديروا un break. ما ديرش un break مع l'équipe nationale، l'équipe nationale توقفش على لاعب. ها واش حبيت نقول. ودولور عنده un seul but ولا deux buts. ما يهمش، même عنده 150 buts. Voilà. Ça veut dire هادي il a pas non seulement respecté la sélection algérienne, le drapeau algérien, و le plus important c'est l'entraîneur qui lui a fait confiance وصحابه اللي كانوا ياكلوا معاه والاخر. هذا هو le vrai manque de respect. Après الناس تحب تهضر واش تحب، بصح هذه هي. وانا نظن بلي بالعقليه تاع ال coach جمال ما راحش يرجعوا. انا d'après les déclarations نتبعوا واش يقول les principes. Si, non. حمزه. اسمح لي، بالماضي قال باللي دولور il y a du nouveau, il pourrait rejoindre l'équipe nationale. هذا التصريح تاع بالماضي. علاش؟ انا ما هذا. Delors a demandé un break. Il n'y a que Delors qui a demandé un break. هذيك la période غير هو. ما يهمش ليش، اسمع، ما يهمنيش la période. نتايا y a une période de راك sélectionné. ما يهمش les années 20, les années 10. La période où l'entraîneur, le staff et l'Algérie a besoin de X et de Y et de Z. X a demandé un break. Break تاع un an. Mais ما كاش un an. لا لا، قال حتى la Coupe. لا لا لا، لا، سمعتوا انت. نقول لك. لا لا. انا نجي با، انا j'ai rien contre دولور. ليش واش عليه حنا نتناقشوا. Est-ce que سمعت دولور قال break d'une année؟ ما حبش يجي حتى الاكتوبر. لا يا حمزه، يا حمزه، اتقي مولانا. راني متقي مولانا. Est-ce que سمعت دولور في interview قال j'ai demandé break d'une année؟ Est-ce que سمعتو؟ قالها les gens تاع النيس، والنيس هضروا في RMC. انا نقول لك، انايا سمعت واحد. لا لا، روتين هضرها، جيروم روتين. ما يهمنيش جيروم تاعو. جيروم روتين شكون؟ نبي؟ ماشي نبي. ما يهمنيش. Même جيروم en tant que français, il a défendu l'équipe تاع الجزائر. لا لا لا، c'est un journaliste، هو كان يدير ال buzz ويدير السينما et on le respecte, c'est son travail، الله يسهل عليه. Est-ce que j'ai posé une question bien précise, est-ce que سمعت دولور قالها؟ Non، قال بودن، انا ما سمعتهاش، بصح الناس ما يقدروش. هذا خليني صح. انا دوكا نقول لك واش سمعت بودني. انا سمعت بودني، عندي حبيبي عايش في واشنطن تكلم لي على مسيو سمير العماري بلي راح يسقيو له يحكم la communication في واشنطن. سمعت؟ تسمع واش راني نقول؟ انا سمعت. Donc هذه قولها برا بلي سمعت بن شيخ قال له صاحبه عايش في واشنطن ويخدم في واشنطن DC، قال بلي مسيو سمير العماري حين يسقيو له، شافوه مستوى عالي، يسقيو له la Maison Blanche يحكم لهم communication. القيل والقال سهل. صح الشيخ، دقيقة. لا لا، لا. انا والله ما ندير، ما عندي حتى حاجة contre عليه، لا. انا حبيت نفهمك. قالت لي كي هضر قال له on avait deux options. Donc هادو ماشي مهابل، كان يهضر على l'équipe تاعو. لا، انا هادي سمعت. قالوا on avait un plan A, plan B، هو كان plan B. قالوا له لا تروح la sélection algérienne، حنا ندو l'autre plan. تحكي على سليماني. لا لا، ما يهمش. ما يهمش شكون هو، il a accepté. قال لهم انا مانيش نروح. دوك هاد l'entraîneur واش دخلوا في الجزائر؟ انا اسمح لي، سامح لي، انا نعرف. Un même l'entraîneur algérien هضر، جمال بالماضي، قال بلي بعث لي message وقال لي بلي لا. ما تدخلنيش في حاجة اللي ما نقولهاش. لا لا، من راني نهضر معاك انا. C'est la question اللي باينة simple, est-ce que سمعت دولور هضر؟ انا ما سمعتش دولور هضر. درك يقولها n'importe quel bonhomme. ما يهمنيش. انا نسمع من عند، خاطرش رانا عايشين في وقت، رانا عايشين في وقت les 30 dernières années كلش 90% كذب. Le mensonge تغلب على الحق، الباطل ولاو يسمعوا له والحق ولاو ما يسمعولوش. هذه الرسول صلى الله عليه وسلم اللي قالها وتعرفها. Donc انا كي نسمع تصريح رسمي. Oui، donc pour moi نحترم رايك انت اللي سمعت وبدا مش عليه. انا pour moi ما سمعتش دولور قال عام، سمع على بالنا بلي دولور demanda un break، OK، d'autres demandaw un break. شكون d'autres؟ D'autres، محرز demanda un break. Break تاع une semaine. ما قالش une semaine، هاي انا une semaine. هاي. بصح شحال ما لعبوا les matchs عليه. لا، ما نتفاهموش. لا لا، بصح حنا نهضروا معليش، شحال ريح محرز؟ سمانه ولا مع دوك هذاك بينه وبين المدرب ميتفاهموا. حمزه. دوك لا لا، مانيش انا من défendre، ما نعرف محرز ما ن défendre. حمزه، حنا شوف، ما ندخلوش. واحد l'a refusé، واحد قال لك. ما كانش اللي l'a refusé، demandaw في زوج break يا حمزه. Non non. انا راني عارف اللي انت ما تعرفوش، demandaw في زوج break. انا ما سمعتش دولور قال عام وما سمعتش محرز قال une semaine. Ils ont demandé break. من Coupe d'Afrique، من Coupe d'Afrique. انا نحترمهم les joueurs. شحال كاين؟ شوف، اسمعني، ما يهمنيش، ما يهمنيش، ما يهضر، نهضر معايا في الوقت اللي راني نهضر معاك، ما تهضرليش من بعد واش راح يصرى. لا. انت لا. انت كنت عارف بلي عوار ممكن دوكا ي rejoint l'équipe d'Algérie؟ ما كنتش عارف، واحد ما عرف كي l'a rejoint مع الاول l'équipe de France هكذا. Est-ce que هذاك الوقت كنا نقول كي قالوا، كنا نقولوا عوار ومليح وفي المستوى هكذا، من بعد l'a rejoint l'équipe de France، même قبل ما يروح l'équipe de France، est-ce que كنا نستناو عوار ممكن يجي دوك يلعب في l'équipe d'Algérie؟ ما كاش. Donc نهضروا في الحين. انا ما سمعتش دولور قال عام وما سمعتش محرز قال سمانه. درك ممكن في زوج وفي زوج، c'est une bonne chose. انا suis pour que، انا من الناس اللي défendaient دولور باش تعرفها، مانيش ضد دولور. انا من الاول كي صراو من قبل دولور، كي كان ما يدخلش كاع، كنت نقول محقور، ما عطاولوش la chance يلعب بزاف. انا من الناس اللي وانا من الناس اللي قلت ولا يفيد الفريق الوطني. كي المدرب قال ما يزيدش يرجع، قلت ولا ما يفيد الفريق الوطني، لازم نجوزو l'équipe nationale avant tout. Donc je suis pour، انا مانيش نقول لك، mais le break كاين X demanda break، Y demanda break. Deux fois deux. لا، علي بن شيخ. واش عليه هذا débat؟ علي بن شيخ هذا.